السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 4 بارتي 4 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونتابيليتي اناليتيك الخاصة بالسيمستر 3. في هذا الفيديو هذا غنشوفوا واحد الشابتر جديد في الدرس اللي هو لانفونتير بيرمانون، اللي هو واحد الحاجات مهمه بزاف في لا كونطابيليتي اناليتيك واللي كنخدموا بها، واللي خاصكم انكم تضبطوها مزيان باش تقدروا انكم لي زيكزيرسيس ولي زيكزام اللي كتعطاكم تجاوبوا عليهم بطريقه صحيحه. حنا عرفنا بان في لا كونطابيليتي جينيرال لي ستوك كيتحدوا مره واحده هما لا فان دو لاني، لان في لا كونطابيليتي جينيرال كنديروا لانفونتير كيدار مره واحده في الاخر العام ولا في لا فان دو ليكزيرسيس. باغ كونطخ انا في الكونطابيليتي اناليتيك ممكن انني نحدد لا فالور ديال لي ستوك ان نيمبورت كيلك مومون باغ واحد لا ميثود اللي هي لا ميثود دو لانفونتير بيرمانون دو ستوك. دونك à la différence de la comptabilité générale qui se contente de connaître les stocks et donc les consommations une fois par an à l'aide de l'inventaire interimite et physique. حنا غير عرفنا بان في لا كونطابيلتي جينيرال لي ستوك كيتحدوا مره واحده في العام عن طريق واحد لا ميثود هي لا ميثود دانفونتير اللي هي انفونتير كيكون فيزيك، يعني كنعرفوا شحال الكميه ديال هاد لو ستوك هذا. دونك لا كونطابيلتي اناليتيك d'exploitation a mis en place une organisation comptable qui enregistre les mouvements de stock entrée sortie en quantité et en valeur et permet ainsi de déterminer à tout moment le stock final théorique. Cette organisation est appelée l'inventaire permanent. دابا في لا كونطابيليتي اناليتيك ممكن اننا نعرفوا القيمه وحتى لا كونتيتي ديال لي ستوك في اي وقت بغينا، لاننا كنديروا واحد لورغانيزاسيون ديال السورتي او لونطري ديال داك الموفمون ديال السورتي، هذه دخلات كتسجل، هذه خرجت كتسجل، هذه دخلات كتسجل، هذه دخلات. دونك ممكن اننا نعرفوا القيمه ديال الستوك اي وقت بغينا، نعرفوا شحال في هذا الستوك هذا، ستوك اللي كيتسمى ستوك فينال تيوريك، يعني القيمه الحاليه ديال ستوك فينال. Les principes de l'inventaire permanent sont valables pour tous les éléments stockés dans l'entreprise. Les matières premières, les produits intermédiaires, les produits finis, etc. La méthode d'inventaire permanent اللي في la comptabilité analytique كتطبق على tous les éléments اللي كتستوكا في l'entreprise، بحال الماتير بروميير المواد الاوليه، بحال لي مارشانديز، بحال لي برودوي انترميديير، بحال لي برودوي فيني، بحال لي زومبالاج، بحال لي ماتير كونسومابل، اي حاجه كتستوكا راه كتطبق عليها هاد لا ميثود هادي ديال لانفونتير بيرمانون. Le suivi du mouvement de stock est réalisé sur des comptes de stock, comptes d'inventaire permanent qui ont la structure suivante. دابا هاد التتبع ديال الحركه ديال لي ستوك، يعني لونطري سورتي ستوك انيسيال ستوك فينال، كدار في واحد الطابلو كيتسمى لو كونت دانفونتير بيرمانون. هو فيه جوج الاشكال، يعني ممكن انه يشد جوج الاشكال. الشكل ديال الاول هو هذا هو الشكل الاول ديالو. دونك هنايا كنديروا لا دات ديال هاد لوبيراسيون لي بيلي، يعني شنو هو هذا هو ستوك، وشنو هو هاد لي بيلي، يعني واش هذا يعني اكسبليكاسيون ديال هاد الموفمون هذا، واش مثلا ستوك انيسيال ولا اونطري ولا سورتي ولا ستوك فينال، ولا مثلا شي بون ولا شي لوت ولا اكسيتيرا، النيميرو ديالو كلشي كتبوا هنايا. هنا كنديروا لي زونطري الاونطري، يعني ملي كيكون عندي واحد لي بيلي ديال الاونطري باغ اكزومبل كنكتب لا كونتيتي الفالور ديالو، البري انيتير الثمن مثلا ديال الكيلوغرام ولا ديال الانيتي على حساب هاد لي زونطري كيفاش داروا، وهنا المونطون، والمونطون توجور هو كيساوي لا كونتيتي في البري انيتير. هذا الا كان عندنا اونطري كنسجلو هنايا. الا كان عندي سورتي تنكتب في لي بيلي هنا السورتي ولا السميه ديال هاد السورتي هذا. دونك نفس الشوز السورتي كتكتب هنا لا كونتيتي شحال في هاد السورتي هذا، البري انيتير بالنسبه للبري انيتير ديال السورتي راه ما كنديروش داك اللي عطي لينا، هذاك البري انيتير ديال السورتي راه كيتكالكيلا بواحد لي ميثود غنشوفهم ان شاء الله اللي هما 4 ميثود، اما لا ميثود دو كميب فان بيريود، ولا لا ميثود
de CMIP après chaque entrée, ou la méthode de FIFO, ou la méthode de LIFO. Donc, هاد البري انيتير ديال السورتي راه ما كنديروش، تنحسبو كنخدمو بواحد الطريقه على حسب هذيك لا ميثود اللي باش كتخدم لونتربريز باش كنحسبوه. دونك السورتي كنكتب غير لا كونتيتي حتى من بعد عاد كنحسب هاد البري انيتير، و توجور لا مونطون، المونطون هو الكونتي في البري انيتير. مفهوم هاد الملاحظه هادي راه مهمه جدا. البري انيتير راه ما كنكتبوش لي سورتي. بالنسبه للستوك هو داكشي اللي باقي اللي بقى لينا، يعني ابخي ديما كتكون واحد لوبيراسيون كنحسب الستوك اللي بقى، يعني الصولد اللي بقى. بالنسبه لاول حاجه كتكون عندي ديما ستوك انيسيال، هو الاول كنبداو به. ستوك انيسيال هو الصولد اللي بقى، ستوك انيسيال لا كونتيتي كيعطوها لينا، البري انيتير ديالو راه كيعطوها لنا، و لو مونطون هي الكونتي في البري انيتير. ان شاء الله نشوفوا هادشي من نديروا الابليكاسيون. دابا غير كنشرح لكم باش تفهموا كيفاش كنخدموا هادشي، اما الابليكاسيون غنخدم لكم كل ميثود بوحدها. ابخي ملي كنسالو هادشي كلشي، ملي كنسالو هاد لي زونطري لو سورتي داكشي، كيبقى ليا واحد السولد اخير، هذا كيتسمى السولد فينال ولا ستوك فينال. ستوك فينال كنكتبو في هاد الجهه هادي، كنكتب لي بي ستوك فينال، وكنكتب هنا ديالو التوتال. راه خاص ديما هاد التوتال كنحسبوهم. هادي لا ميثود الاولى، هادي لا ميثود اللي كنديروها مثلا الا كان عندي بزاف ديال لي زونطري وبزاف ديال لي سورتي. اما مثلا الا كانت واحد ليكزيرسيس ولا واحد الاكزام وعطاوني مثلا كاين سورتي وحده واونطري وحده، يعني ما كاينش بزاف، دونك ممكن اني نخدم بهذا السامبل. هذا هو اللي كنخدموا به مثلا الا كان عندي ليكزيرسيس، كاين اكزيرسيس فيه نحسبوا فيه ليكو، نحسبوا فيه الريزلتا اناليتيك اكسيتيرا، كنخدموا بهذا. اما الا كان عندي واحد الاكزيرسيس خاص غير بليفالياسيون دو ستوك، نخدم بهذا لان كيعطيني بزاف ديال لي دوني، ميمكنش نخدم بهذا صغير. دونك هذا كيكون بهذا الشكل هذا، لا دات لي بيلي، دونك هذا كيتسمى الدي بي وهذا كيتسمى الكريدي، لا بارتي ديال الدي بي لا بارتي ديال الكريدي. دونك لي بيلي ستوك انيسيال اونطري، هنا لي بيلي الاخر ديال الكريدي سورتي ستوك فينال. دونك توجور كنبداو ستوك انيسيال كنكتبوا لا كونتيتي ديالو، لو بري انيتير او لو مونطون. لو مونطون هو الكونتيتي في بري انيتير. لي زونطري راه كيعطيهم ليا الكونتيتي البري انيتير ديال زونطري او لو مونطون. المونطون راه هنايا. بالنسبه لي سورتي راه كيعطونا لي سورتي راه كيختلفوا على حسب هذاك شنو هو هذاك السيكسيون اللي حنا فيه، واش السيكسيون ديال لابروفيزيونمون ديال الاكشا، ولا السيكسيون ديال البرودكسيون، ولا السيكسيون ديال الديستريبيسيون. دونك غنشوفوا ان شاء الله من بعد. دابا غير كنشرح لكم كيفاش كنخدموه. هنايا السورتي كيما قلت لكم البرينيتير ديال السورتي ما كنديروش، واخا مثلا عطونا شي معلومات عليه ما كنديروش. علاش؟ لانه كيتيفاليا ب4 ميثود، راه قلتهم لكم غنشوفهم دابا ان شاء الله. بالنسبه للستوك فينال هو داكشي اللي بقى، ستوك فينال هو داكشي اللي بقى، وستوك فينال توجور البري انيتير ديالو راه كيتيفاليا بنفس البري انيتير ديال السورتي. ولا هذا الا كنا مثلا خدامين بالكميب، اما الا كنا خدامين بميثود اخرى راه هو هذا ديال اللي بقى. نشوفوا ان شاء الله كيفاش كنحدوا هذا البري انيتير. دونك العلاقه باش كنخدموا ستوك انيسيال زائد لونطري كيساوي السورتي زائد ستوك فينال. مثلا ستوك فينال ما كانش عاطيه ليا، المهم كنديروا هذه العلاقه كتطبقوا يعني ان ستوك فينال كيساوي ستوك انيسيال زائد لونطري موال لي سورتي باش نجبدوها. و توجور راه هاد التوتال هذا توتال ديال ستوك انيسيال زائد لونطري تساوي التوتال ديال السورتي زائد ستوك فينال. ولكن الستوك فينال كيكون تيوريك، يعني راه ممكن يعطوني ستوك ريال. ان شاء الله غنشوفوا هذا نديروا واحد البارتي ديال ستوك تيوريك ستوك ريال. البري انيتير راه نفسه خص يكون هذا اللي كيكون هنا هو نفسه خصو يكون هنا، وحتى لو مونطون نفسه اللي كيكون هنا يكون، يعني خص هادشي يكون مساوي، هاد الثلاثه اللي هنا نفسهم هاد الثلاثه اللي هنا. دابا نشوفوا لي برينسيبال ميثود ديفالياسيون دي سورتي دي ستوك. كاين دو غروند كاتيجوري دو ميثود، جوج طرق كبيره. اول ميثود هي لا ميثود دو كو موين بونديري، لا méthode de coût moyen pondéré يعني ديال الكميب. Donc la méthode consiste à calculer pour chaque nature de matière ou de marchandise le CMIP en divisant le coût total des entrées successives par leur quantité totale et à appliquer ce coût ainsi déterminé aux sorties de la période considérée. Donc on distingue. Donc شنو هو la méthode de CMIP ولا le coût moyen unitaire pondéré؟ هي واحد لا ميثود اللي كنشدو فيها كنحسبوا فيها لو كميب ديال لي ماتيير ولا المارشانديز على حسب النوع ديال هذاك لو ستوك. كيفاش كنديرو؟ كنشدو كنديفيزي لو كو توتال دي زونطري باغ لو كونتيتي. يعني ها كنشدو ستوك انيسيال
ستوك انيسيال يعني الفالور دو ستوك انيسيال، كنزيدو ليه الفالور ديال لي زونطري. هادشي لي فالور هما لي مونطون، يعني هادو ستوك انيسيال، هذا ديال لي زونطري ديال ستوك انيسيال، مونطون ديال ستوك انيسيال، كنزيدو ليه لي مونطون ولا الفالور ديال زونطري، كنقسموه على الكونتيتي ديال ستوك انيسيال، هاد لا كونتيتي ديال ستوك انيسيال وكزائد لا كونتيتي ديال لي زونطري. دونك كنحسبوا لو كميب، داكشي اللي كيخرج ليا راه هو اللي كندير هنا وكندير هنا وكندير هنا وكندير هنا. نشوفوا هادشي ان شاء الله في لي زيكزامبل. فهاد لو كميب هذا كاين جوج ديال الطرق. كاين لو كميب فان بيريود. بالنسبه لي كميب فان بيريود ما كاينش عندنا عندنا بيريود وحده، يعني كنشد هاد المونطو كله، كنزيدو هاد المونطو كله وكنقسمو على هذا زائد هذا ديريكتومون. وكاين لو كميب ابخي شاك اونطري. لو كميب ابخي شاك اونطري هي اللي كان عندي مثلا بزاف ديال لي زونطري، يعني كل ما كيكون عندي واحد لونطري كنحسب واحد الكميب، كيكون عندي اونطري كنحسب كميب، كيكون عندي اونطري كنحسب كميب. وكيفاش كنديروا اللي باش نحسبوا؟ كنشدو دي توجور ستوك انيسيال، يعني ستوك افون لونطري، يعني ديك ستوك داك الصولد اللي باقي قبل لونطري، كنزيدو ليه لا فالور ديال هذاك لونطري مقسومه على الكونتيتي ديال ستوك قبل لونطري زائد الكونتيتي ديال هذاك لونطري. ان شاء الله غنشوفوها من نديرو لابليكاسيون، غندير لكم ابليكاسيون ديال كل حاله بحدا باش تفهموها. دابا نشوفوا لا ميثود الثانيين هما لا ميثود ديبويزمون دي لوت. لا ميثود ديبويزمون دي لوت اللي فيها جوج طرق اللي هما لا ميثود دو فيفو ولا لا ميثود دو ليفو. لا ميثود الاولى هي لا ميثود دو فيفو ولا كتسمى بي او بي اس. فيفو هي كلمه باللغه الانجليزيه اللي كتعني first in first out، بالفرنسي بروميير انتري بروميير سورتي. باللغه العربيه يعني داك الاول اللي كيدخل هو الاول اللي كيخرج، الاول اللي كيدخل هو الاول اللي كيخرج. دونك لا ميثود دو فيفو c'est une méthode de comptabilisation des stocks qui valorise les sorties de stock au coût de l'article le plus ancien de le stock. En fin de période, le solde en magasin, stock existant, est chiffré au coût des entrées les plus récentes. بالنسبة لهاد لا ميثود دو فيفو، هذاك السورتي شكون اللي كيخرج القديم. ديما كنبداو بالقديم، هو الاول اللي كيخرج، داك القديم اللي كيخرجوا. مثلا طالبين واحد لا كونتيتي في لا سورتي، راه اول حاجه كنبدا بالقديم. الا ساليت من القديم وباقي خصني كنمشي اللي من بعدو، الا ساليت من هذا كنمشي من اللي بعدو حتى لهداك داك الستوك اللي باقي كيتشد لا فالور ولا تيشد ديك القيمه البري انيتير ديال داك لونطري اللي بقى. دونك ان شاء الله نشوفوا هادشي ما نخدموا لي زابليكاسيون. لا ميثود الاخيره هي لا ميثود دو ليفو، دي او بي اس، dernière entrée première sortie. ميثود دو ليفو كلمه بالانجليزيه اللي كتعني last in first out، dernière entrée première sortie. ليفو العكس ديال فيفو. ليفو يعني داك الاخر اللي كيدخل هو الاول اللي كيخرج، يعني داك الجديد هو الاول اللي كيخرج. Cette méthode considère que ce sont les produits entrés les derniers qui doivent être sortis les premiers. هاد لا ميثود هذا كتعني بان هادوك لي برودوي ولا هادوك لي ماتيير ولا هادوك لي مارشانديز اللي يلاه دخلات هي الاولى اللي كتخرج، يلاه دخلات هي الاولى كتخرج. Donc on évalue les sorties de magasins au coût des entrées les plus récentes. يعني هادوك ديك القيمه اللي كنعطي لي سورتي اللي كيخرجوا من الستوك من المغازا كيشدوا التكلفه ديال هادوك لي زونطري يلا دخلوا، اللي يلا دخل هو داكشي اللي كيخرج، يعني الاول يلا دخل هو الاول اللي كيخرج. En fin de période, le solde magasin est chiffré au coût des entrées les plus anciennes. يعني العكس، يعني داكشي اللي كيبقى كيشد القيمه ديال هادوك لي زونطري القديمه. ان شاء الله غنشوفوا ابليكاسيون ديال كل وحده فيهم. دابا راه كنشرح لكم غير هادشي تيوريك. دونك ان شاء الله ابتداء من الفيديو المقبل غنشوفوا ابليكاسيون ديال لو كميب ابري شاك اونطري، من بعد ابليكاسيون ديال لو كميب ابري شاك اونطري، من بعد ابليكاسيون ديال الفيفو، من بعد ابليكاسيون ديال ليفو باش تفهموا هادشي مزيان ان شاء الله. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون هادي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.